سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في قناتي. اليوم خرجت باش نتقدى كاع داكشي اللي خاصني لعيد ميلاد بنتي. غادي ناخذ كاع المقادير اللي غادي يخصوني والماعن les moules وداكشي اللي غادي نحتاج باش نوجد les gâteaux صافي. ومن بعد غادي نمشي باش ناخذ توب. بغيت نخيط les robes في الحمر، بغيت توب يكون في الحمر. جيت عند ايوب اللي في سوق الظلمة، عنده تواب واعرين فنين. انا بغيت دابا غير ساتان يكون في الحمر، بغيت ندير ليها هكاك design في الحمر وكلشي ان شاء الله غادي يكون في الحمر صافي. هنايا هانتوما شوفوا التواب اللي عنده كلهم كيحمقوا، اي توب يطيح لكم على البال غتلقاو عنده. خديت هاد التوب هذا، كنت بغيت ندير كلشي في ال rose، ولكن انا ملي تزادت كندير ليها كلشي في ال rose، بغيت نغير ليها في l'anniversaire ديالها فقلت ندير الاحمر. انا كنحماق اصلا على اللون الاحمر صافي. وهنا غادي نمشي عند الخياط ديالي منعم اللي كاين في قصريه الطريق صافي. غادي نحط عنده التوب ديالي. قلت ليه ال modèle style ديال الكسوة اللي بغيت انا وبنتي، بغيت يكون فيها بابيون هكا من اللور. المهم اللي غادي يكملها لي غادي نشاركها معكم. منعم خياط واعر، كيدير كلشي باليد، كيخيط اي حاجة، اي حاجة طيح على البال، تكاشط، قفاطن، جلالب، هادشي راه باين. حتى مونطوات، كيمونو، الكيمونو، اي حاجة بغيتي تخيطيها، الطرز، كلشي كيديرو. ها نتوما شوفوا التكيشطات خدمة يدي كيفاش دايرة. ها نتوما مازال ما قدرتش نصور كلشي على خاطري حيت عنده المحل عامر شوية، راه كتسمعوا الهضرة صافي. صورت غير شي حاجة بحال ما هكا، مرة اخرى وندير لكم فيديو على كاع التكيشطات وداكشي اللي عنده، وغادي نوريكم حتى دوك les kimonos اللي مخيطه انا وخواتاتي عنده، راه مخيطين عنده بزاف. وحتى التكشيطه البيضة ديالي باقا ما عمرني شاركتها معكم حيت مازال ما عمرني لبستها، تقريبا راه بحال هادي غير هي محلولة، هو النيت اللي خيطها ليا. ها نتوما شوفوا الخدمة ديالو كيفاش دايرة. شوفوا لي هاد الجلابه هذا لقيتها عنده حمقاتني، جات العبار ديالي، اي حاجة كنقيسها عنده كتجي القياس ديالي. هذه سخونة ديال البرد، style ديالها زوين، يعني ما كايناش بزاف، سخونة وزوينه، جات على العبار ديالي، وتلوينات فيها زوينين، الاحمر وال noir يعني جاو زوينين. شوفوا هاد الكيمونو حتى هو جا القياس ديالي، عجبني حتى هو فن. صافي دابا غادي نرجعوا للدار، تقديت كلشي داكشي اللي خاصني ودرت كاع داكشي اللي باغا. غادي نرجع للدار، لقيناهم موجدين العشاء شوا، غادي نتعشاو صافي، غير نتعشاو ونسالي ونشارك معكم هاد المشتريات تشوفوهم كاملين. خليكم مع الاخر ديال الفيديو. هذه اللي ضروري تخدموا بها في les cakes design وفي اي حاجة، يعني كتسهل لك عوض ما كتبقاي انت دوري باش تمونطي ولا تقادي شي كاطو، يعني كدوريها غير هي. خديت هاد les moules ديال cake design، كيف ما كتعرفوا هادو راه ما كانوش، كانوا غير هادوك les moules العاديين اللي كيتقلبوا، هادو كيتحلوا. ملي لقيتهم عجبوني صافي خديت هادو، ساهلين في الخدمة ديالهم. وخديت هاد les spatules هادو ضروريين حتى هما. ال pinceau باش نسقي الكيك، باش نسرح، باش نمونطي la pâte à sucre. ضروري هادي باش كتمونطي بها في الاخر، في ال design الاخر كاع. هاد les poches باش غادي نخدم، هادو باش كنسرح حتى هما من spatule. وهاد الاوراق الذهبية والبودغ حتى هو ضروري. خديت كاع داكشي اللي غادي يخصني. خديت هاد les moules هادو، هاد les moules العاديين ديال les gâteaux عاديين، gâteau glacé، يعني شي حاجة عاديه، كيكونوا هابطين بحال ما هكا، راكم عارفينهم. والاخرين ديال cake design راه كيكون عالي. خديت هاد les moules هادو، كيكونوا صغار بحال ما هكا، كيجي فيهم ديري فيهم شي غاطو يعني عاديه، تجي زوينه، يجي الشكل ديالها زوين. وخديت هاد ال moule هذا، عجبني، نقدر ما نستعملوش دابا ولكن غير عجبني وخديته. عندي بزاف ديال ال matériel اخر. هادو فنين، هادو خداهم خويا، خداهم ليا على ود l'anniversaire ديال بنتي، حيت عجبوني، ثقيلين، عرفت شو راه ما يمكنش qualité ديال هاد المعالقات والفراشط، هادو فنين، عرفتي، ثقال ثقال ديال بصح. انايا الماعن كلهم كيعجبوني هكا في ال doré، كيعجبني البريستيج، كيعجبوني الماعنات يكونوا بريستيج، ما كنبغيش ناخذ ماعنات عاديين. ايوا صافي، وخديت هادو راه déjà عندي شحال من حاجة عندي هنايا في داري، ولكن دابا كنوجد ليها هنايا في الدار ديالنا. صافي عاود خديت كاع داكشي اللي ما عنديش هنايا. صافي هنايا crème fraîche، سنيده، هادشي اللي خدينا. la pâte à sucre خديتها في الاحمر. مازال غناخذ داكشي حيت موجود هنايا حدانا، حيت غير اطر واحد ديال crème fraîche راه ما غاديش يكفي. مهم باش غادي نصايب les ganaches وداكشي. هادو الاوراق الذهبية والبودغ حتى هما ضروري باش كنزينوا ال cake design. البيض، المهم خديت شي حاجه، هاد البيض مازال خصني نزيد. مهم غادي نوجد ليها كلشي على ذوقي بيديا. ما غاديش يكون شي احتفال كبير، غير بيناتنا، غير انايا وخوتي وماما والوالد ديالي. صافي خديت هادشي اللي غيخصني. شوكولا باش غادي نصايب les ganaches، chocolat noir و chocolat blanc. وهنايا خديت happy birthday، وخديت هاد الرقم باش غادي ندير، وهاد les fleurs والنفاخات وداكشي باش غادي نزين وداكشي. المهم خديت كلشي داكشي اللي غادي نحتاج. غنسميهم، غنفخيهم. غنفخوهم كاملين انا وياك. طيبين. لا، زوين.